السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. انا اليوم نتكلم على قلتها انتيا، ce qui m'a fait énormément plaisir اليوم، ça fait من 2012. نعم، 13 سنه. 13 سنة كنا نشوفوا les coupes والاخر. المقابلات لعبت في وهران، في وهران y a eu كيما قلت انت، نتبع كلامك، 18 و 19 mille. منا و 19 mille. ça veut dire كاين عندي الحساب 36 mille. هكذا. ستاد يرفد واحد 48 mille ولا à peu près ولا 50. نقولوا. donc شلف عندهم تقريباً bon 200. هما 200 كيلومتر كيف كيف. هذا هو اللي خص هذيك شويه، ما نجموش نتكلموا عنها ان oui. CRB يروحوا منا حتى وهران. الوهران. il faut les moyens، il faut تبات، il faut تاكل كاع دي، il faut و stade في هديه. وتشوفوا وين عجبتني الحال، parce que هادو c'est un allié، c'est très important. وين رئيس الجمهورية كي كان يمد les médailles يقصر مع joueurs بال sourire، le sourire هذاك il est important. احنا ما كناش c'est la première fois رئيس الجمهورية يحضر بالدولة الجزائرية معاه depuis 2012 في كاس الجزائر في un stade magnifique اللي هو ميلود حدفي، un très beau. تخليك تشوف le chef d'État avec le sourire ويمد يقصر مع les athlètes، مع tout le monde. وهبط d'habitude يطلعوا له، دوكا هو يعطيك هبط. الصحه، تحس بلي الجزائر راهي نجمو نقولوا واقفة وفي امان. finale réussite. في des réussite. stades pareils والدولة حاضره، ماشي كيما avant. الله تشرفنا وتشرف البلاد. وزيد في المقابلة ما شفناش مقابله ميته كيما certains matchs اللي جازوا، ما شفناش. شفنا CRB سيو، بصح شفنا de l'autre côté شلف تلعب كره القدم وال CRB سياو dans l'ensemble.